أسعد الله أوقاتكم مرة أخرى في لقاء متجدد مع عالم من المساجد. سوف نتحدث اليوم عن قضية من القضايا الرئيسية التي تهتم بها عمارة المساجد المعاصرة والمستقبلية، وهي قضية الطاقة والمياه وتطوير مساجد متفاعلة وصديقة للبيئة. هذا المسجد الذي يسمى بايوكليماتيك موسك أو مسجد المتفاعل الحيوي مع البيئة الطبيعية في جاوا في إندونيسيا، يحاول أن يقدم بعض الحلول العملية والتقنية. وكما تعلمون يعني هناك فرص كبيرة جدا لوضع حلول إن شاء الله تعالى دائمة لكثير من القضايا التي يعاني منها المسجد حول العالم. في الأساس الناس تستخدم المسجد 5 مرات في اليوم، أي أنها تستخدم هذا المبنى بشكل كبير جدا، إضافة إلى أن العديد من الناس يحاولون أن يستخدموا المسجد خصوصا في المجتمعات التي تعتبر المسجد هو المركز الاجتماعي للحي السكني، تستخدم المسجد في كثير من النشاطات، وبالتالي هناك فرص كبيرة لصرف الطاقة، هناك فرص كبيرة لاستخدام كميات كبيرة من المياه في عملية الوضوء وغيرها. وبالتالي فإن وضع حلول لمثل هذه القضايا، لا أقول أن هذا المسجد سوف يضع هذه الحلول أو أنه سيضع حل يصلح للجميع، لكنه محاولة. وفي اعتقادي أن المحاولة والتجريب ووضع تجارب أساسية للتعامل مع القضايا الكبيرة التي يعاني منها المسجد أمر ضروري جدا. وبدون شك أن جائزة عبد اللطيف الفوزاني لعمارة المساجد تشجع مثل هذه التجارب وتدعمها بشكل كبير، وبإذن الله تعالى سيكون لدينا برامج في المستقبل للتعامل مع القضايا، خصوصا ما يتعلق بالمياه وصرف الطاقة، ووضع حلول طبعا لكثير من القضايا المرتبطة بصحة المصلين ونظافة المسجد والتعامل مع الكثير من المظاهر السلوكية المرتبطة بالمسجد. هذا المسجد الذي صممه مكتب يسمى ريسيرش ارتستيك ديزاين، أعتقد أنه مسجد يصب في العمارة الأندونيسية للمساجد المتطورة جدا، كما أن هناك بعض المناطق في العالم، وأعتقد المناطق شرق آسيا بنغلاديش وباكستان وماليزيا وكذلك إندونيسيا حقيقة تتميز بعمارة مساجد متطورة جدا، ربما لم تتطور مثيل لها أو لم يتطور مثيل لها في الشرق العربي ولا حتى في مناطق أخرى من العالم، ربما لأنه هذه المناطق تتميز تجارب معمارية عميقة منذ أكثر من 50-60 سنة، ولاحظنا ذلك حقيقة في المسجد المركزي في كوالالمبور وغيرها من مساجد. لذلك أعتقد أن فرص تطوير مسجد المستقبل في هذه المنطقة من العالم سيكون أكبر بكثير من أي منطقة أخرى في العالم. المسجد عبارة عن كتلة من متشظية، هو عبارة عن مركز مكون من جناحين عبارة على شكل حرف ال بالحروف اللاتينية. تقع قاعة الصلاة في الركن الأساسي بشكل غير منتظم، مكونة من طابقين، ويوجد كذلك مطاعم ومرافق أخرى ملفتة للنظر، مثيرة حقيقة للتساؤل. المسجد بشكل عام مغلف بجدران مكونة من 30,000 طابوقة مصنوعة باليد. ربما كثير منكم مرت عليه مثل هذه الطابوق المفرغ
الذي يستخدم للزينة في كثير من واجهات المباني في السبعينات والستينات في كثير من مناطق العالم العربي والعالم. الطابوق هذه تسمى روستر بالنسبة لهم، لكن في حقيقة الأمر هي تسمح بدرجات مختلفة من الرياح أن تدخل لقاعة الصلاة، وبحيث لا يتم استخدام التكييف أبدا. السقف المسجد طور وعمل بحيث أنه لا يسمح لحرارة الشمس قدر الإمكان للوصول لقاعة الصلاة، بالإضافة إلى السرعات المختلفة للرياح تحاول أن تقلل من درجات الحرارة داخل القاعة. كما تعلمون المناخ رطب في أندونيسيا، وبالتالي هناك يعني تفكير أشبه ما يكون في لتطوير ملاقط للهواء. تعلمون يعني في دول الخليج مثلا والساحل الشرقي من الخليج العربي تم استخدام يعني ملقف الهواء لعلاج الرطوبة، لكي يعني يكون هذا الملقف فوق مستوى الطبقات الرطبة الثقيلة التي غالبا تكون قريبة من الأرض، وبالتالي يكون مصدر لالتقاط أي نسمة للهواء. لكن في إندونيسيا استخدم هذا الطابوق المفرغ، طبعا استخدم لهدفين. الهدف الأول مناخي لإيجاد نوع من حركات الهواء المختلفة والتقاط مصادر الهواء، بحيث أن الفراغات داخل الطابوق تسمح بدخول الهواء من مصادر واتجاهات مختلفة. في نفس الوقت استخدم يعني تكوين جمالي أساسي، لأنه هذا الطابوق في الأساس هو الذي يصنع الفضاء البصري الذي يشاهده المصلين في الجدران، ويسمح كذلك بدخول الإضاءة الطبيعية المرشحة ترشيح دقيق جدا، يعني تسمح لقاعة الصلاة أن تكون في هدوء وسكون طوال ساعات النهار. كذلك أنها يعني يمكن مشاهدة هذا الطابوق المفرغ مجسما أثناء المساء من خلال الإضاءة الخارجية التي تسمح بتشكيل هذا الطابوق. إذن المشهد البصري الذي يحققه الهدف المناخي أو هذا التكامل العميق بين الهدف المناخي والوظيفي وبين الهدف الجمالي ودون إضافات يعني وزيادات على التكوين العام، هي ما يصنع هذا المسجد. حقيقة يعني هذا التصميم هو في نوع من الخروج عن التقاليد المتبعة في عمارة المساجد في أندونيسيا وحتى في العالم. لا يوجد قبة استعيض عن القبة بسقف أخضر مزروع من الأعلى، يعني يرشح حرارة أشعة الشمس ويعني يسمح بتبريد المكان. التكوين يعني في صورته العامة يعني مستقبلي حداثي تقني شفاف وبسيط، وبالتالي يعني لا يتعامل مع عمارة المسجد التقليدية الراسخة في الأذهان والمتصورة مسبقا، ومما يحدث نوع حقيقة من الجدل الفكري. هو حقيقة يتحدى الجدل الدائر حول عمارة المساجد حتى في أندونيسيا نفسها. لكن في السنوات الأخيرة حقيقة عمارة المساجد في هذا البلد استطاعت أن تحرر نفسها من التقاليد الغير ضرورية، والتي ليست بالضرورة هي ما يميز وما يعرف عمارة المسجد. وبالتالي نحن أمام مثال يصب حقيقة في يعني تعريف عمارة مسجد المستقبل، في بسيط في تكوينه، تقني في تفاصيله، عميق في تجربته. وهذا نقطة مهمة جدا، لأن نحن بحاجة إلى التجريب، وقد ذكرت ذلك سابقا. عمارة التجريب مفقودة حقيقة، خصوصا في عمارة المسجد، بينما عمارة المسجد تعاني من الكثير من المشاكل السلوكية نتيجة لأسلوب ونمطية استخدام المسجد في الصلوات، إلا أنه لا يوجد هناك تجارب عميقة جدا في تصميم المسجد. وبالتالي
وأتوقع أن يحدث هذا المسجد كونه صمم ويعني بني وافتتح قبل عام تقريبا عام 2020. لذلك أعتقد أنه سوف يحدث نوع من الجدل، سوف يحدث نوع من التغيير في سياقات التصميم المسجد وفي يعني مجال التفكير المستقبلي حول عمارة المسجد حول العالم بشكل عام. ألتقي مرة أخرى معكم بإذن الله في لقاء آخر مع مسجد آخر في مكان آخر حول العالم بإذن الله تعالى.